انا رجعت معاكم غنوجد تاني واحد الحليوه ديال محرش عكور، كنقولوا حنا سميتها محرش عكور. حنا كنسميوها هاد السميه، كل واحد شي كيقول ليها، شي يقول لها محرش عكور، شي يقول لها السميده والكوك، شي يقول لها واش كيقول لها. عندنا هنا 3 البيضات من حجم متوسطين، ماشي صغيرين ماشي كبار. عندي كيس ديال خميره الحلوى، كيس ديال الفاني، واحد الكاس د العنبه ديال زيت المائده، جوج كيسان ديال السميده الرقيقه الممتازه ديال الحلوى اللي كنستعمل بها الحرشه، نص كيلو د الكوك من النوع الممتاز اللي رطب وزوين بلا ما تحتاجوا تطحنوه، هذا من النوع الممتاز حيت كاين الكوك الغليظ وكاين الكوك هذا ديال الحلوى. وعندي جوج ديال معالق كبار ديال المربى ديال المشماش اللي هو جاري ديال الحلويات، ماشي اللي بالطروقه، اللي ديال الحلويات. هذه هي المقادير اللي كنديروا محرش عكور ولا الحلوى ديال الكوكو السميد. وعندنا واحد الحامضه محكوكه مزيان بالحكاكه رقيقه، وكنستعملوا هاد المقادير وكتشاهدوا معايا كيفاش غادي نحضروا هاد المقادير، وغتشوفوا حتى الاخر ان شاء الله المقادير ديال محرش عكور ولا سميده والكوك كل واش كيقول ليها. المهم باش نزينوا المائده ديالنا د الفطور عيد الفطر، غنديروا حليوات ودرت معكم المقلي هو غتشاهدوه حتى هو، اللي هما رغيفات معسلين كنحطوهم حتى هما في المائده د الفطور. وحنا كنديروا حليوات وغادي نقدموهم معكم ان شاء الله بحول الله وفرجه ممتعه. حنا غنبداو ان شاء الله نمروا هذا الكوك اللي غربلته وصوبته، نص كيلو د الكوك، نص كيلو د الكوك هو هذا. وغنديروا عليه شويه ديال القشور د الحامض، مثلا عشق ديال القشور د الحامض، ها هما هادو اللي حكيت رقيق كيعطي واحد النكهه زوينه. وغنديروا قبيصه د الملح، هي هذه ضروري من الملح باش كدير الذوق ديالها. وغنبداو نجيبوا الطراب اليدوي ونكونوا هاد المكونات ونتلاقاو معكم ان شاء الله. هانتوما كما كتشاهدوا الغريبه ديالنا ديال السميد، الا جاتكم شويه حسيتوا بها، هي ما كتدلكما ولا غير كتجمع، حسيتوا بها جاتكم شويه. هانتوما السميد الكوك ديالنا كيفاش داير رقيق وزوين وغربلته، هو من النوع الممتاز زعما بلا ما تغربلوه، ماشي من داك الشكل اللي غليظ، حنا شرينا من النوع الممتاز. ولا جاتكم شويه خفيفه، حنا درنا جوج كيسان ديال السميده، يمكن لكم تزيدوا نص كاس ديال السميده باش تجمع لكم الخليط ديالكم، ولكن ها هي زعما معلكه جات. ها بغيتو نتوما على حسب، ولكن ما تزيدوش فيها بزاف تجيكم مدقسه، غير على حسب نص كاس. هانتوما كما كتشاهدوا ها هي كتجي معلكه. هانتوما تفندوها في شويه الزهر والسكر كلاصي، وكديروها في اللاطه ديال اللي غتدخل الفران، وديروا الكاغي ديال الزبده ولا دهنوا اللاطه ديالكم نتوما على حسب الاختيار ديالكم اللي بغيتو، وكتديروها طيب. وملي طيب معنا الحلوه ديالنا كوكو السميد محرش عكور غادي نقدموها بالصحه والراحه ان شاء الله. هانتوما كنتمنىكم البنات تجربوها، راه زوينه كتجي زوينه ومعلكه وزوينه. هانتوما راه بالنسبه للسميده كاينه السميده اللي كتشرب ما تزيدوا حتى حاجه حتى تاكدوا. بالنسبه لي انا ها هي جاتني هي هذيك، نتوما على حسب الخليط اللي كتخلطوا بيديكم تتشوفوا العبار ديالكم كيفاش جاكم، واش هو هذاك معلك ولا تزيدوا السميد، حيت كاينه السميده اللي كتشرب. هو هذا الخليط ديالنا، وغادي نديروه في الفران طيب ونقدموها بالصحه والراحه. محرش عكور ديالنا حنا غادي نصوبوه. هانتوما خلينا واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه هو شرب بوحدو، ما زدتو لا سميد لا والو. هانتوما شرب بوحدو. انا كندير الكويرات ديالي على حجم اللي بغيتو، صغيره ولا كبيره، وكتباسعوهم
في اللاطه وكديروا لهم ورق ديال الزبده كتفرشوا لهم الوراق، ولا دهنوا الطاوه ديالكم على حسب الرغبه ديالكم. وكنديروا الكويرات الحجم اللي بغينا، وكنباسعوهم شويه باش ما تفرقع الحلوى ما تلصقش بعضياتها. وملي تخرج غنفندوها بالزهر والسكر كلاصي اللي هو من النوع الممتاز للطب. نعاودو نغربلوه ونفندوها فيه ونتلاقاو بحول الله. حنا كنصاوبوا الغريبه ديالنا السميده فرجه ممتعه ان شاء الله. خرجناها شوف كي كتجي مشقه وزوينه. ها نتوما محرش عكور كي كيجي، ها نتوما وريتها لكم قبل ما تفند. وعاد غربلنا هاد السكر كلاصي الممتاز ودرنا في شويه الزهر وفندنا غريبه ديالنا ديال محرش عكور. هذا سكر كلاصي بعد ما غربلناه، غربلنا السكر كلاصي ديالنا. ضروري تغربلوا السكر كلاصي وتفندوا في الزهر. وعاد كنفندوا الحلوى ديالنا اللي هي محرش عكور ولا سميده والكوك، هي الواحد وكي كيسميها ما عليناش. انا درتها لكم قبل ملي خرجت وعاود فندتها. هذه هي غريبه ديالنا ديال الكوك. شوفوا هانتوما راه جات معلكه، هانتوما الغريبه جات معلكه ديالنا ديال الكوك، جات رائعه. هي هذه غريبه اللي درنا قبيل وفرجه ممتعه. ونبقاو مع فيديو جديد ان شاء الله بحول الله مع هاد مناسبه العيد الفطر. نديرو تاني شي شكيل واش حاجه ونرافقوه مع الحباب ان شاء الله.